Avec tous mes respects، جاب لي بنا on cherche la petite bête في l'équipe nationale، كجمهور، كمتتبعين، كمحللين، كنقلبوا على la petite bête. نهار كان l'équipe nationale défensive بزاف، ما كانش كيما كنا كنقولوا وليد ولعب ليا contre هادي ولعب le même schéma ولا مخلي كره l'adversaire. ما يمكنش، حنا منتخب كبير، غنلعبوا ال contre-attaque مع منتخبات افريقيه. ملي قلب ال système، ولات équipe offensive وكيماركي وكيتبازا le jeu ديال l'équipe nationale على ال monopole de balle offensif، لا حقا خوينا la défense. لا، ماشي. حقا ولا كنماركيو بزاف. لا لا لا، بلاتي. ولا on cherche la petite bête. لا لا لا. نهار بيلانتي ديال زياش مع انا نكمل لحظه، زياش مع ابراهيم دياز. و déjà دارت مع فيصل فجر وحمد الله. ومشينا عند حمد الله، انت تصرتي حمد الله، وكاينه تراتبية في بيلانتيات. وملي دار دياز ولا زياش اللي خايب. لا لا. شكون زياش؟ لا، انا ما تنشوفش، انا ما يمكنليش نعطي des notes هكا، فهمتيني؟ انا تنشوف الكره بشكل اخر وتنشوف الكره ديال l'équipe nationale بشكل اخر. Premièrement ربحوا، très important، très très important، parce que انا تنقول ما حد تتربح وتت emmagasiner بزاف ديال الحوايج. لا، بعد الجمهور، خلي الجمهور يقول الاداء ما الاداء، هذاك الشيء بوحدو à part، نهضروا عليه من بعد. Mais au moins تتبقى بواحد الرتبه، تتبقى في الذهن ديال العقل ديال شي وحدين اللي في العالم، المغرب ربح ب4-1، très important. عاوتاني. هو ما تفرجش فيك. كيقول عاوتاني. اه، ها هما راهم ماشيين. عاوتاني. ال trend ماشي مزيان، 4-1، فهمتيني؟ راه ربحوا وربحوا الكابون 4-1. هو ما تفرجش فيك، ولاني في العقل نتاعهم راك مازال ماشي في ديك الترند ديال la Coupe du Monde، فهمتيني؟ ومازال مازال تطلق الخلعة شي شوية على الناس، فهمتيني؟ مازال تطلق الخلعة على بزاف ديال الفراقي. انا هادشي اللي عندي مهم دابا، انا خصني l'équipe nationale تبقى ماشية surtout ب les victoires، ومن بعد كاين شي حوايج كون نجيو نهضروا techniquement، زعما au niveau du jeu، كاين شي حويجات اللي باغي تلعب زياش و كي له دياز مزيان، parce que بالنسبة ليه deux grands joueurs، ولني jusqu'à présent مازال ما لقى لهم كيفاش يلعبوا. هذا هو المشكل، خصو يلقى كيفاش يلعبوا، حيت انت تايق فيهم جوج، واحد تيلعب مع ريال مدريد والاخر تتبغيه و capitaine d'équipe ماشي، هي ما كاين حتى مشكل، وني لقى الحل. اين حل؟ Jusqu'à présent مازال ما لقى الحل باش يلعبوا بجوجهم مزيان ومرتاحين. بغيتي تلعب المزراوي وحكيمي، ما كاين حتى مشكل، حيت دابا هو ما تبدلوش هادشي مع عقلو. انا ندير حاجة واحدة اخرى، ولكن انت بغيتي تلعبهم خصك تلقى لهم فنادي يكونوا performants مزيان، وخير مشي واحد اللي جالس. Voilà. خير مشي واحد اللي جالس. دابا la problématique اللي عندنا، la problématique اللي c'est que تيلزم على راسو شي وحدين، تيجيب لي الله هنا، تيجيب لي الله، ومازال ما لقى الحل كيفاش يلقى شي tactique، اما شي dispositif، ما شي حاجة باش كل واحد يدخل لبلاصتو مزيان ويدير خدمته مزيان ويعطي اكثر من اللي تيعطي، فهمتيني كيفاش؟ ناخذ غير مثل هكا، هي ماشي solution، غير تنقول لك عندك l'arrière gauche وبغيتي تلعب بالمزراوي، المزراوي ماشي arrière gauche، بغيتي تلعبو، كاين طريقه باش دير trois défenseurs. واش مزيانه واش ما مزياناش، هذيك حاجة واحدة اخرى، فهمتيني كيف؟ باش تت éliminer ديك ال poste ديال arrière gauche وتطلعو هو القدام، وجرب شوف واش هادي يصلح لك تما مزيان. دابا فهمتي؟ فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ بغيتي تلعب زياش وتلعب سميتو كتعيطوا له دياز. دياز. 3 5 2، واخيلا يلعب مزيان. هذا هو الهدف من هذه المباريات. فهمتيني؟ هذا هو هاد الماتشات هادو. الا لعبتي بخمسة في الوسط، وقيلا دياز غادي ديرو بالجنب. امتى نقدروا نعرفوا هذا الشيء السي؟ اه، راه هو عليها تيقول لك. ماشي ها، يعني الهضرة اللي كنا هضرنا في الجمعة على حساب الماتش ديال الكابون، قلنا راه c'est bien match بحال هذا، وقلنا باللي يقدر يقلب في هذا الماتش هذا، يقلب فيه على حلول ديال المشاكل اللي نقدروا نطيحوا فيهم. Donc راه مزيان. Donc هذا الماتش ديال الكابون راه خرجنا منه بشي حوايج، خرجنا منه بان حكيمي اسمعني. حكيمي ما نعرفت. لا، خرجنا بان حكيمي عمرو يلعب arrière gauche. ما يبقاش arrière gauche. دابا ما نعرفت، سمعني، دابا انا وياك، اسمعني، انا وياك وكريم تنشوفوها هكا. وهو قال. لا، راه كنهضر في هو اللي قالها، ماشي قالها directement، ولكن لمح لها بان الجمعة فاش هضرنا ما عطى satisfaction في هذاك le poste. الجمعة فاش قلت لك راه غادي مزراوي غادي نشوفوا arrière droit، que ce soit في ماتش ديال الكابون ولا في ليسوتو، احنا شفناه في ماتش ديال الكابون، قلت لك راه غادي غيكون في la droite. هذا الشيء كتخرجوا من الهضرة ديال وليد. راه في ال conférence de presse. علاش قلت لك انا سمعتو audiovisuel؟ حيت même les gestes ديالو، كيفاش كيهضر، كيفاش كيتحرك، راه تا هما راه c'est de la communication. انا شوف، انا تيجيب لي الله c'est بحال ضيع كارتوش غير هكا. ديال من؟ ديال باش يجرب دابا حكيمي à gauche. ضيع ماتش زعما. ها. ضيع ماتش. لا، زعما باينة باينة باينه، فهمتيني؟ باين ديك الشيء. انا بحال تيقول لك un coup dans l'eau، زعما هذيك القضية ديال حكيمي يلعب à gauche ما صالحاش، parce que حكيمي يمكن له يلعب à gauche مع فرقه اخرى، مع باريس سان جيرمان يمكن له يلعب، واقيلا يمكن له يلعب مع دورتموند. l'équipe nationale ما عادش ما يلعبش مع l'équipe nationale. Mais تيلعب لنا حنا تما il est puissant عندنا تما، فهمتيني؟ حنا il est puissant، mais تلعب مع فرقه اخرى عندهم d'autres puissants، عندهم d'autres joueurs puissants، عندهم واحد الطريقة ديال اللعب نتاعهم هما. حنا الطريقة ديال اللعب نتاعنا، عندنا حكيمي c'est un poste، زعما c'est un البلاصة مهمة عندنا ديك البلاصه. انت باغي se base بزاف على حكيمي على ال côté droit. لا، ما هو عارفين puissant هذاك. ما فهمتينيش، ها هو تيلعب معاهم تما. علاش لويس انريكي غيضعف مثلا ال côté droit ديالو باش يدي حكيمي à gauche؟ ما فهمتينيش. تنقول لك راه مع فرق اخرين يمكن له يلعب à gauche. حيت لعبها، oui. فهمتيني؟ حيت لعبها à gauche، لعب à gauche. parce que saison على قدا à gauche. Parce que الطريقة باش هذاك المدرب لعبوا à gauche كان خدام على ديك الشيء، pardon، واستمراريه l'entraînement، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. حنا عندنا هذاك ال poste ديال حكيمي important، وتي تي تيلعب واحد، كيفاش نقول لك، تعطينا حلول حنا بديك القنت، تعطينا حلول. ولكن دابا هو بحال اللي عنده ديك الشيء، انا تيبان لي عنده ديك الشيء مازال. ناخذ واحد السؤال، ولكن قبل الدراري، واش المنتخب dépendant بشي لعاب؟ هذا هو السؤال، واش المنتخب ضروري لا. يكونوا فيه شي لعاب؟ لا، ماشي، تنظن السؤال ما حطيتيش مزيان، سامح لي. علاش؟ حيت المنتخب عمره يكون dépendant. واش اللي بغيتي تقصد انت، تنظن انا ما قول لي ونقول لك واش او لا. واش الفريق الوطني ديال وليد الركراكي واقف على شي ديال واش وليد الركراكي واقف ولا بدا على شي وحدين؟ وراه هي ما هي. وماشي دابا حنا تسالنا حنا. وفهمتي السؤال دابا ملي جاوبتي بحال هكا، donc فهمتي السؤال باين. لا لا. المنتخب ديال دابا. لا، انت بالنسبة لي خصك تقول لنا واش وليد الركراكي واش المنتخب ديال وليد؟ لا، واش وليد دابا، لا لا. هذا هو السؤال الحقيقي. واش المنتخب ديال وليد الركراكي، المنتخب الحالي، واش واقف على بعض اللعابه؟ اذا اوتوماتيك شكون خصنا نلعبوا؟ وليد. Donc واش وليد واقف على بعض اللعابه؟ ويلعبهم quelles que soient les circonstances. Quelles que soient les circonstances خصهم يلعبوا. زياش، امرابط، مزراوي، هادو خاصهم يلعبوا. Oui. نايف خاصهم يلعبوا. انا بونو، حكيمي. بونو اللي ما لعبتيش سير دير شي حاجة اخرى. قلت راه جبت كل شيء. شوف، انا تنظن هادشي اللي قلتي كاين كاين، parce que لحد الان مازال ما زعم شي زعمه كبيرة باش يغير شي حاجه، اما يجلس شي واحد ويكون زعما وما يخافش، فهمتيني؟ الا كانوا deux، جوج تيلعبوا في poste واحد، يختار واحد. دابا حنا انا هذا هو هادشي اللي تيبان لي. ها خصو يزعم. Voilà، انا بالنسبة ليا وقيلا هو راه مقتنع 200%، ولاني تيقول هادو عندهم الخبره، هذا تنعرفهم شحال هادي تيلعب معايا، تنثق فيه، فهمتيني؟ وخصو يوصل هاد الفرقة la Coupe d'Afrique 2025 2026. Donc تيقول مازال ما مقتنع بالله، بحال عطية الله مني جا راه ما كانوش مقتنعين به، عياهم يبدلوا، والنهار اللي زعم parce que الاخر تبليسا وعطية الله دخل، بحال اللي عاد بردات برد، قال اوف بعدا، فهمتيني؟ منين لعبتو ما مشى معايا في le rythme. مشاو وما بقاش مقتنع بديك القضية بالله يلعب المزراوي arrière gauche. بدات صافي ديك بحال اللي تحلوا له عينيه، بحال اللي هذاك جا صافي عطى الاضافة والبلاصه، وكان كان هادشي ماشي زعم، ماشي دخل عطية الله حيت جلس المزراوي لعب عطية الله، parce que كانت بليصه والاخر دخل، فهمتيني؟ زعما بحال اللي تلزمات عليه ومشات مزيان. كل ما توعدش مثلا مزراوي نقدروا ما نشوفوش عطية الله. ما يثيقش فيه 200%، فهمتيني؟ هذه دابا فهمت. دابا حنا ما نتمناو حتى شي واحد من هذوك les milieux terrain، شي واحد يتقصح، اما شي واحد يكون جارواح وما لعبش، اما شي حاجه. وديك الساعة يلعب واحد بديك ال poste بوحدو ويعطي له rendement. ويعطيه، عاد وقيلا يبان له امرابط، غيرتي له اللعب نتاعو. لا، حيت les Jeux Olympiques شتي ترغالين وشتي ريشارلسون. لا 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 لا، لا، اسمعني. و déjà عندك العزوزي حتى هو. لا، عبد العظيم، امرابط عنده واحد الطريقة ديال اللعب، عنده الطريقة ديال اللعب، وعنده اللي تيكونوا قدامه، اللي تيلعبوا معاه، عندهم des spécificités اللي صالحين اللعب ديال امرابط. la preuve، راهم يدخل اوناحي تفاهموا دغيا دغيا، طاك طاك، صافي القضية مشات. فهمتيني كيفاش؟ هذه بان لك امرابط ضعيف شي شويه، الا درتي له حنا اخرين جداد اللي مازال هو ما متفاهمش معاهم. هي اللي وقعت هذا الماتش. bien sûr، هي اللي وقعت. فهمتيني كيفاش؟ هو ملي تيلعب par exemple مع اوناحي تيكون مزيان، تيعجبو الحال، انا تنظن تيعجبو الحال. وملي تيكون قدامه شي واحد تيشطب حتى هو، هذا هو، ديما كان قدامه. املاح كان معاونو. كان عنده املاح. كان معاونو. كل ديما شكون اللي عنده، كل ديما شكون اللي عنده، donc تتخرجهم واحد la zone de confort نتاعو اللي تيبان لنا امرابط مجهد، فهمتيني؟ بها تدير له وحدين اخرين اللي ما تيديروش le même travail que par exemple املاح، que وناحي وديك الشيء، وتتجيب له جوج اخرين اللي خصهم الكره باش يمشيو بها للقدام. دير له par exemple لعب زياش ولعب كتعيطوا له دياز، هذوك تيقبطوا الكره وتيطلعوا بها، فهمتي كيفاش؟ donc les repères نتاعو وكيفاش تيلعب هو تبدلوا عليه. الواد اللي كان تيجي الواد صغير اللي عنده ولا تيجي الواد كبير. علاش؟ حيت الاخرين ما تيديفونديوش بحال اللي تيديفونديو الاخرين. واش فهمتي كيفاش؟ بحال اللي املاح تيجي يشطبلو وناحي تيهبط شي شويه، يدير شوية ديال ال défense معاه. دابا لقى deux attaquants مخلين الواد يهبط عليه، هو تيهبط عليه الواد تيغرق حتى هو، ما يمكنلوش يدير. و surtout جاي une petite méforme، عنده une méforme، ما بقاش مانشستر يونايتد، mentalement une grande équipe، صدق ماشي لتركيا، فهمتيني؟ حتى ال mental راه تيتغير وتيتبدل، وواقيلا الفلوس هبطوا شي شوية دابا. parce que كان تيربح الفلوس مزيان مع مانشستر يونايتد، من مشى دابا تما ولا تيربح بشكل اخر. هادشي كله خصك تضرب له الحساب. لا، يضرب على بلاصتو. حيت في يونايتد خصو يجي يلعب. لا، يضرب على بلاصتو. بحال لقينا، بغينا نلقاو ليه بلاصه. لا، ماشي نلقى ليه بلاصه. بغينا نلقاو بلاصه. الا المزراوي. بحال هكا. بغينا نلقاو ليه بلاصه. هادشي اللي تنحسوا به. على بلاصه. انا كنحس بهادشي. سمعتيني؟ شوف. Milieu terrain، c'est milieu terrain. اسمع، الى دابا حكيمي عنده deux spécificités. La première اللي سميتو، الا بغيتي تلعبوا في arrière droit خصك تبقى تخوي له ال couloir باش ديك الامكانيات نتاعو، ديك الشيء اللي عنده مزيان يديروا في l'équipe nationale، بحال اللي تيديروا مع باريس سان جيرمان، فهمتيني؟ هذاك اللي تيدخل باش تيخليو له ال couloir يطلع. راه اما تركز كل شيء على هذه الطريقة هذه باش يمكن له يدير هذا الشيء، فهمتيني؟ اما عندك حل اخر باش تبدل وتشوف وتقول انا ما علاش ما نجربوش milieu terrain؟ جربوا، mais ça veut pas dire que sûr غادي ينجح. هذه تستعمل les une-deux نتاعو، هذه تستعمل le retour défensif نتاعو parce que تيجري مزيان وتيولي دغيا، وتستعمل بزاف د الحوايج معاه، تيتيري من بعيد، tu vas exploiter autre chose اللي ما تيكسبلواتيش في l'aile. عنده تاك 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 ويدخل ويسونطري، ما يدخل حتى لا يدير passe retrait، ماشي حاجة هكا. Par exemple لا لعبتيه milieu terrain، هذاك تيشطب، هو واقف تما معاه، تيمكن له يدخل en une-deux، داروا contre-attaque، راه شتي تيطير في السما، تيولي دغيا دغيا اللور. حربي تيتقاتل parce que ما شوف، ما عندناش العضاضه. ملي غتلعبوا في milieu terrain سي عز الدين، راه غتلعبوا ضد des milieux terrain de métier، يعني راه غتلعبوا ضد des milieux terrain في l'équipe الاخرى فوق. اللي الخدمة ديالهم منين بداو milieu terrain. اسمعني، هو شوف. غيكون ديما عندهم l'ascendant عليه. اسمعني، très intelligent، très intelligent، دغيا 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 يولي. وعلاش ما خليش بلاصتو هو مزيان؟ لا، دابا ما قلتلكش ما تخليش بلاصتو، نقول لك انت بغيتي تبدل وتستعملهم بجوج بحال اللي قال لك هو. دابا عندك deux arrières latéraux. خلي لي هذا اللي مزيان، خلي هذا اللي مزيان، حكيمي ياك مزيان، خلي لنا حكيمي، خلي حكيمي بلاصتو ودير شي حاجة اخرى. Arrière droit. خلي بلاصتو. عندنا arrière droit. الا بغيتي. هذه هي الهضره. خصنا arrière gauche plutôt، خصنا arrière gauche. صافي. انت طلع. عندك عاد الله، عندك هذا تا هو راه قال. الوليد هذا اللي تلعب في المانيا. ازنو arrière droit، ازنو arrière droit، ازنو c'est un droitier. ايوا. ازنو c'est un droitier، ازنو arrière droit ازنو. Bien sûr، لعبنا في la gauche حيت حكيمي اللي شد لعب à droite في les Jeux Olympiques. زلنا. كزر انت. لا لا، واحد. انت بغيتي تبدل البارامتر. انا كنهضر على ادم ازنو. كنهضر، لا لا لا. لا. نقول لي arrière gauche، اسمحوا لي، اسمحوا لي. هو اللي كان الفوق، قال لك يجي باش يشوف ويعرف الاجواء وداك الشيء. مزيان، نشوفوه arrière gauche. arrière gauche. ازنو، ومازال هو كيقول لك مازال كاين عطية الله وكاين ازنو ومازال كاين الخديم، donc راه كاين. عطية الله خصهم يعيطوا له. راه عطية الله راه كاين. اسمعني، راه ماشي هادي بحال اللي هذاك ما تريناش وجابوا وديك الشيء. كان خصو يجيب عطية الله، هذا ما نهضروش فيها. صح. شوف. علاش ما؟ انا بعدا نقول واحد الحاجه، احسن لمسه د الكره في l'équipe nationale كاينين جوج الناس في اللمسه، كاين زياش عنده ديك الضربة حلوة وعطية الله، سي عطية الله عنده ديك العسريه من دوزيا، من دوزيا. حيت عطية الله يلا سينا مع ماشي خماكي. لا، حيت يلا سينا مع. راه كاين الخماكيين. والاهلي في la phase ديال. تيعطيك passe، يصيفط لك 10 متر فوق منك. لا، نقدر. عطية الله تيحطها لك مقاده. لا، نقدر نفهم عطية الله علاش ما كاينش، على la préparation peut-être، واقيلا حيت يلا سينا في اهلي والدري ما دارش préparation وغيجي مع اللعابه اللي داير ال préparation مع l'équipe ديالهم وداك الشيء وغيدخل l'équipe nationale. راه عيطنا اوناحي، راه عيطنا الاوناحي. ونحن دار préparation. هذه بعدا، ونسيتي الشيبي اللي تا arrière droit. اه، الشيبي arrière droit. دير préparation. انا كنهضر على اللعابه ديال préparation. عطية الله ما دارش، داري راه دار préparation مع الفرقة ديالو، ومن تما هي فاش مشى للاهلي. donc هادو حيت راه اللعاب راه خاصني نشوف بعدا واش apte بعدا باش انه ياخذ ماتش في هاد le niveau ولا لا، واش موجد ولا ما موجدش، حيت نقدر نجيب عطية الله ما مبريبارش، نقدر يدخل يتبليس هذاك تمايا. ما تدخلوه، جيبو غير دير له بحال هذاك، دير له ال moral تا هو بحال اللي تيقول. ما محتاجش ال moral عطية الله. فهمتيني. عطية الله ما محتاجش ال moral puisque حيت واحد la valeur. تا قلنا تهنينا في ال poste d'arrière gauche، قلناها، قلنا تهنينا. joueur عرفتي ما عمره ما دار شي غلطه، ما دارش الغلطات ولعب مزيان الماتشات. فوق ما دخل عطية الله دار ماتشات كبار. عطية الله كاين. sincèrement. عطية الله كاين. نقيا وتيدافع مزيان، تيسونطري مزيان. عنده expérience ديال l'Afrique. ال centre اللي عطى نصيرو ضربه لداخل مع اسبانيا، مع سميتو، مع البرتغال. معاك. نجربوا ازنو تا هو، علاش ما نجربوش ازنو؟ علاش ما يلعبش ازنو؟ يلعب ازنو. علاش ما يلعبش ازنو؟ 90% غتلقاه في هذا الماتش. صغير. ما كاين، شوف، ما كاين صغير. علاش ما كيلعبش؟ علاش ما كيلعبش؟ انا غير تنقول لكم واحد الحاجه، نوصلوا la Coupe d'Afrique، نوصلوا la Coupe d'Afrique، 95% ديال les joueurs اللي تتعرفوا قدام هما اللي يلعبوا. امرابط، اوناحي، زياش، الكعبي، نصيري. صافي، انا نقول لكم. اكرد، غانم، سايس، لا. حكيمي، مزراوي à gauche. دابا بلاتي. انا شوف، ها هي سجل هذه وقيده. قيده. قيده بالستيلو. بلاتي بلاتي. باش النهار اللي نقولها باش يديروا لي بحال مبابي، فهمتيني؟ قيد هذه. راه كنهضروا دابا على la Coupe d'Afrique، كنهضروا دابا عام ونص. la date وكل شيء. Le 9 9. عندك سيدي 90% ديال الفرقة اللي تتعرف هي اللي تلعب. راه كان. ni plus ni.